بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله. مرحبا بكم على قناة فرونسي سامبل. السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله. إذن حلقة اليوم غادي نهضرو على درس لي كونجونكسيون دو كورديناسيون باللغة العربية، أدوات العطف أو أدوات الربط. مي وي دونك أورنيكار. إذن شنو هي لا كونجونكسيون دو كورديناسيون؟ Qu'est-ce qu'une conjonction de coordination? Une conjonction de coordination أداة الربط est un mot invariable، هي كلمة ثابتة كيجوان دو مو أو دو جروب دو مو، تضم أو كتجمع، يعني كتلاقيهم كتجمعهم كلمتين دو مو أو دو جروب دو مو، مجموعتين من الكلمات. pour construire un lien logique، لإنشاء رابط منطقي. هاد الرابط ممكن يكون addition الإضافة، choix الاختيار، la cause السبب، conséquence النتيجة، opposition التعارض. elle كتعود على une conjonction de coordination أداة الربط. elle relie des éléments de même fonction، تربط بين عناصر. relie هي كتربط des éléments عناصر de même fonction، عندهم نفس الوظيفة la fonction. ils se vont de même nature، كذلك غالبا de même nature، عندهم نفس la nature. exemple مثال: فرانسوا نكره لو فخوا et la neige. فرانسوا لا يخشى البرد والثلج. إذن عندنا هنا dans cette phrase est une conjonction de coordination. عندنا la conjonction et il joint les deux mots froid et neige، كيضم أو كيجمع هاد جوج كلمات deux mots. لو فخوا هو البرد، la neige هو الثلج. هاد لو لين لوجيك اللي قلنا قبيلة هنا هو الإضافة l'addition الإضافة. إذا هنا جمعنا بين جوج ديال الكلمات بواحد الرابط أداة العطف مثال آخر: مارك ناتالي فون على بلاج. يذهب مارك وناتالي إلى الشاطئ. إذا هنا لا كونجونكسيون غولي دو نون، هادو عندنا جوج ديال الأسماء مارك ناتالي، جمعناهم بهاد لا كونجونكسيون دو كورديناسيون إذا جمعناهم بهذا الرابط ديال أداة العطف. يذهب مارك وناتالي إلى الشاطئ. nous irons au cinéma ou nous regarderons un film à la maison. سنذهب إلى السينما أو نشاهد فيلما في المنزل. يعني لا كونجونكسيون هاد المرة غولي دو بروبوزيسيون انديبوندونس، يعني هاد المرة جمعت لنا ربطات لنا جوج ديال لي بروبوزيسيون. لا بروبوزيسيون الأولى nous irons au cinéma، لا بروبوزيسيون الثانية nous regarderons un film à la maison. سبق لنا شرحنا لي بروبوزيسيون. اللي بغى يزيد يفهم مزيان غادي تلقاو رابط الشرح في قناة الوصف أسفل الفيديو. هنا لا كونجونكسيون غولي ربطات لنا بين هاد جوج ديال لي بروبوزيسيون. إذا هنا ربطناهم بهاد الأداة أو هي أو. remarque la conjonction de coordination n'appartient à aucun des propositions qu'il relie. إذا هنا أو ما كتنسمي لا لهاد لا بروبوزيسيون الأولى لا لهاد البروبوزيسيون الثانية، كتبقى نوتر محايدة. إذا ما عندهاش علاقة لا بالأولى لا بالثانية، هي غير أداة ربطات بيناتهم بجوج. quelles sont les conjonctions de coordination؟ شنو هما هاد أدوات الربط؟ إذا عندنا مي لكن أو هي و دونك إذا أور إلى أن ني هي لا كار لأن. دابا نشوفو كل وحدة بوحدها شنو كتعني والدور ديالها. نبداو بلا كونجونكسيون مي لكن مارك لوبوزيسيون و لا ديفيرونس، كتشير للتعارض لوبوزيسيون والتعارض أو الاختلاف لا ديفيرونس. باغ اكزومبل إلي فاتيغي مي كوراجو، يعني كديرنا واحد التعارض بين جوج حوايج. في هذا المثال الأول إنه متعب ولكنه شجاع. عندنا لا بوزيسيون بين لا فاتيغ و لو كوراج، جمعناهم بجوج بهاد لا كونجونكسيون مي. ليكزامبل الثاني elle est très belle mais méchante. عندنا هنا جوج elle est très belle mais méchante وجمعناهم بلا كونجونكسيون مي. إنها جميلة جدا
لكنها شريرة. l'exemple الثالث ce professeur est intéressant mais il ne parle pas assez fort. هذا المعلم رائع لكنه لا يتحدث بصوت عال بما فيه الكفاية. يعني هذا الأستاذ مزيان غير هو كيتحدث بصوت منخفض. إذا هذه هي مي كدير لنا لوبوزيسيون أو لا ديفيرونس، التعارض أو الاختلاف. ندوزو دابا الأو هي أو بريزونت une alternative ou un choix، يعني كتقدم لنا بديل أو اختيار. alternative هو البديل و un choix الاختيار، يعني كتستعمل للاختيار بين شيئين، يعني كنعطيو واحد جوج اقتراحات وكنختارو وحدة فيهم. باغ اكزومبل جيغي ا باريس او ا لندن دومان، سأذهب إلى باريس أو لندن غدا. إذا هنا جمعناهم بجوجهم بهاد أداة الربط لا كونجونكسيون دو كورديناسيون أو غدا سأذهب إلى باريس أو لندن. اكزومبل دو il viendra lundi ou mardi، سيأتي يوم الاثنين أو الثلاثاء. إذا هاد أو كتعطينا نختارو بين جوج حوايج، هاد أو كتعطينا الاختيار بين شيئين اثنين، سيأتي يوم الاثنين أو الثلاثاء. nous pouvons tourner à gauche ou continuer tout droit، يعني يمكننا الانعطاف يسارا أو الاستمرار في خط مستقيم. nous pouvons tourner à gauche هذا هو الاختيار الأول. الاختيار الثاني continuer tout droit الاستمرار في خط مستقيم. إذا أو كتعطينا الاختيار بين دو شوا. أي حرف العطف و sert à énumérer تستخدم في العد يعني التعداد. présente une succession d'événements dans le temps تقدم سلسلة متوالية من الأحداث مع مرور الزمن. كتعطينا واحد التوالي الأحداث مرتبين في الزمن، يعني الأولى الثانية الثالثة. مارك أوسي لاديسيون تشير أيضا إلى الإضافة، يعني كتعطينا واحد الإضافة. باغ إكزومبل ان شا اي ان شيان قط وكلب، درنا الإضافة بين جوج حوايج ان شا اي ان شيان قط وكلب. علي جو فو كو tu ranges tes livres tes vêtements et les jouets. هنا درنا لينيميغاسيون التعداد، يعني قلت ليه رتب الأولى والثانية والثالثة. إذا يرتب الكتب ديالو والملابس ديالو ولي جوي. علي أريدك أن ترتب كتبك وملابسك وألعابك. هنا عندنا لينيميغاسيون التعداد. ليكزومبل رقم 3 nous avons invité رومان et دينيس au restaurant، لقد دعونا رومان ودينيس إلى المطعم. هذا كونجونكسيون دو كورديناسيون اي جمعنا بها رومان اي دينيس. إذا هادو هما الاستخدامات ديال أداة العطف اي، تستخدم في التعداد أو تقديم سلسلة متوالية من الأحداث أو الإضافة. ندوزو دونك هي إذا. إذا exprime la conséquence تعبر عن النتيجة، كتعطينا واحد النتيجة. باغ إكزومبل je pose la question donc tu réponds، أنا أطرح السؤال إذا أنت تجيب. la conséquence ديال هاد poser la question، la conséquence هي la réponse، أنا أطرح السؤال إذا أنت تجيب. النتيجة هي الإجابة. إذا دونك كتعبر لنا على النتيجة conséquence. tu ne peux pas avoir les deux donc tu dois choisir، لا يمكنك الحصول على كليهما إذا عليك الاختيار. donc tu dois choisir هذه هي la conséquence. donc إذا le programme informatique ne fonctionnait pas parfaitement، j'ai donc appelé le service client. لم يكن برنامج الكمبيوتر يعمل بشكل جيد لذلك اتصلت بخدمة العملاء. لو سيرفيس كليون هي خدمة العملاء. إذا النتيجة هي الاتصال بخدمة العملاء. لا كونجونكسيون دو كورديناسيون دونك يكسبريم لا كونسيكونس، كتعطينا النتيجة، كتعبر على النتيجة. أور إلى أن عندك إن دي دوبوزيسيون تشير إلى فكرة المعارضة. عند فكرة المعارضة لوبوزيسيون يغسمبل دونك على كونجونكسيون دو مي، وكتشبه أداة العطف مي. لكن مي هي لكن، يعني عندها تقريبا نفس الفونكسيون. باغ إكزومبل جو فو فواياجي أور جو سوي فاتيغي، أريد أن أسافر إلى أنني متعب، يعني بغيت نسافر معك ولكن أنا متعب. هاد أور كتشبه المي لكن عندها تقريبا نفس الوظيفة. Exemple 2 nous avons appelé longtemps or personne n'a répondu، اتصلنا لفترة طويلة لكن لم يجيب أحد. إذا هاد or هنا كتعدنا لكن. or لكن mon patron a essayé de m'appeler 5 fois or je lui ai bien spécifié que je ne serai pas joignable ce week-end. حاول رئيسي الاتصال بي 5 مرات، يعني بقى كيصوني لي 5 fois لكنني أوضحت له je lui ai bien spécifié، يعني شرحت ليه مزيان أنني
لن أكون متصلا في نهاية الأسبوع، يعني ما غاديش نكون ديسپونيبل، ما غاديش نكون مسالي. إذا هذه هي اور. إلى أن كتانديكي ليدي ديال لا بوزيسيون وعندها في نفس الوقت غوسومبل على كونجونكسيون مي. ندوزو لني لا، عندك دو نوغاسيون كي سو سويف تشير إلى نفيين متتاليين، يعني كيكون عندنا النفي كنديرو ني شي حاجة، ماشي بالضرورة يكون عندنا جوج، ممكن يكون واحد، ثلاثة، أربعة، خمسة إلى آخره. باغ إكزومبل il ne craint ni la pluie ni le froid ni la neige. هنا راه عندنا ما عندناش جوج، عندنا ثلاثة. إنه لا يخاف المطر لا البرد ولا الثلج. إذا هنا ني كتعني لا، لا نيغاسيون كدير في لا نيغاسيون، يعني ما كيخافش، لا يخاف أو لا يهاب المطر لا البرد ولا الثلج. إذا هاد ني كتانديكينا كتشير إلى لا نيغاسيون، النفي. il ne viendra ni lundi ni mardi، لن يأتي لا يوم الاثنين ولا يوم الثلاثاء، يعني ما غاديش يجي لا اثنين لا ثلاث. هنا عندنا لا نيغاسيون. سعيد نيم ني لا بوم ني لو غيزار، سعيد لا يحب لا التفاح ولا العنب، كيعجبوش لا التفاح ولا العنب. هنا عندنا لا نيغاسيون، هذه هي الاستعمال ديال ني كدير في لا نيغاسيون. كار آخر كونجونكسيون هي كار، لأن عندك ان كوز تشير الى سبب، يعني كتكون واحد السبب. اكزومبل il n'est pas venu car il pleuvait، لم يأتي لأنها كانت تمطر، يعني ما جاش. لا كوز السبب اللي خلاه ما يجيش هي il pleuvait، كانت تمطر. je suis en colère car tu as menti، أنا قلق لأنك كذبت. إذا لا كوز ديال لا كولير هي tu as menti، لأنك كذبت. إذا كار كنستعملوها في لاكوز السبب. ليكزومبل 3 لي ماغازان سون فيرمي كار اوجوردي ايت ان جور فيريي، المتاجر مغلقة لأن اليوم عطلة عامة. ان جور فيريي يعني كلشي ما خدامش، كيكون نهار ما خدام فيه حتى واحد. لي ماغازان سون فيرمي بوركوا كار اوجوردي ايت ان جور فيريي، لأن اليوم هو عطلة، يوم عطلة. Astuce pour mieux retenir les conjonctions de coordination, il suffit de se souvenir de la phrase mais où est donc كار. باش تحفظوا مزيان هاد لي كونجونكسيون دو كورديناسيون، الطريقة باش تحفظوها تعقلوا غير على هاد لا فراز مي où est donc كار. كتسولوا لا كيسيون مي où est donc كار. إذا هادي كيسيون كتسولوا باش تعقلوا عليهم كاملين. هنا كاين 7 مي où est donc اور ني كار، كنديروها في هاد لافراز باش تجي ساهلة في الحفاظة. لافراز منيموتيكنيك مي او دونك اورنيكار بو اندوير اون ايغور. منيموتيكنيك هي الطريقة ديال الحفظ او طريقة الاستذكار، يعني واحد الطريقة ذكية باش نحفظو. لافراز منيموتيكنيك مي او دونك اورنيكار بو اندوير اون ايغور يمكن ان تضلل او يقود الى الخطأ، يعني تقدر تدينا للخطأ. il ne faut pas confondre ou et ou، يعني ما خاصش نخلطو بين او و يعني في الحفاظة نتوما غادي تحفظوها بهذا الاكسون. هاد او كتعني اين، كتسول على لو ليو. هادي او هادي كونجونكسيون دو كورديناسيون، هادي او باللغة العربية او، هادي طرح باش نسولو على لو ليو. اين او كتعني اين، كنسولو على المكان. ني اي اي، هاد اي كتعني أداة العطف واو العطف. هاد اي كتعني واو العطف. هاد اي لو فيرب ات بريزون دو لانديكاتيف تخوازيام بيرسون دي سينغوليي. اي الي هو يكون، الي كتعني هو يكون. اي هادي يكون. هاد اي أداة العطف، يعني ملي غادي تحفظوها واخا تحفظوها هكذا خاصكم تردوا البال بلي راه هاد او وهاد اي راه ماشي هكذا كيتكتبوا. كنكتبوا او فحال ما هكذا و اي فحال ما هكذا. اكزومبل اخر، اوتر اكزومبل elle est douée mais un peu timide، إنه موهوب ولكنه خجول بعض الشيء. إذا هنا جمعناه بلا كونجونكسيون دو كورديناسيون مي. لكن il est doué إنه موهوب un peu timide خجول بعض الشيء. إذا هنا جمعناهم بهاد لا كونجونكسيون مي. tu veux des galettes ou des biscuits، هل تريد الفطائر أو البسكويت. هاد لا كونجونكسيون أو كتعني أو. سي سامبل اي astucieux، إنه بسيط وماهر. astucieux ماهر. جمعناه بلا كونجونكسيون اي أداة العطف اي. nous avons réussi donc nous sommes contents،
لقد نجحنا لذلك نحن سعداء. دونك كتعطينا لا كونسيكونس. دونك لا كونسيكونس لقد نجحنا لذلك نحن سعداء. أحمد est venu. Or ses grands-parents n'étaient pas là. جاء أحمد لكن لم يعد أجداده موجودين هنا، يعني ما بقاوش هنا. هاد اور كتشبه مي لكن، يعني قريبا لكن. جاء أحمد لكن لم يعد أجداده موجودين هنا. سي ني كلير ني بريسي. إنه ليس واضح ولا محدد. كلير هي واضح، بريسي محدد. Je te félicite car tu as obtenu de bonnes notes. أهنئك لأنك حصلت على درجات جيدة، يعني متفوقة. أهنئك. Pourquoi؟ La cause. شنو هي la cause؟ شنو كان السبب؟ Parce que tu as obtenu de bonnes notes. لأنك حصلت على درجات متميزة. إذا حتى لهنا كتكون سالات حلقات اليوم. كنتمنى تكونوا استفدتوا مزيان. بالنسبة اللي بغى يزيد يخدم التمارين ديال هالدرس غادي تلقاو رابط المقطع في قناة الوصف أسفل الفيديو. إلا عندكم أي تساؤل أو أي اقتراح حطوه في التعليق وغادي نجاوب كلشي إن شاء الله. وحد موفق للجميع. السلام عليكم. لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله.